السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم إخواني الكرام. اليوم لدينا حل تمارين الفصل التاسع، وطبعا قبل كل شيء أتمنى منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر اللايك حتى يصلكم كل جديد. سؤال الأول: ما المقصود بكل مما يأتي؟ الجيوب الأنفية، النافذة البيضاوية، القرنية، البقعة العمياء. الجيوب الأنفية هي تجاويف موجودة في الرأس داخل عظام الجمجمة. تكون تلك الجيوب مادة مخاطية تساعد في الحفاظ الأنف خاليا من البكتيريا الضارة، ومواقعها هي الجيوب الجبهية، الجيوب الفكية، الجيوب على جانبي الأنف. النافذة البيضاوية هي فتحة كلوية الشكل في جدار الأذن الوسطى تؤدي إلى الأذن الداخلية. القرنية وهي الجزء الأمامي المحدب للطبقة الخارجية من العين، تمثل بياض العين. البقعة العمياء هي منطقة في شبكية العين لا تحتوي على خلايا حسية العصي والمخاريط، لذلك لا تتكون فيها صورة عند سقوط الضوء عليها. هذا بالنسبة إلى الفقرة الأول، وهي سؤال اختبر معلوماتك. ننتقل إلى السؤال الثاني. سؤال يقول: أشرح كيف تتم عملية الشم. جواب: إن التفرعات الدقيقة للخلايا العصبية المنتشرة في الغشاء المخاطي المبطن للأنف تقوم بالتقاط الروائح المختلقة وإرسالها إلى الدماغ، الذي يقوم بتفسيره بناء على المخزون من المعلومات لديه، فيتم التمييز بين رائحه الورد والطعام وغيرها، فيتعرف الدماغ عليها، ثم يتم إصدار الإيعاز المناسب للرد على المنبهات المستلمة. ننتقل إلى السؤال الثالث ضمن فقره اختبر معلوماتك. سؤال الثالث يقول: وضح تركيب طبقات العين. أول: الطبقة الخارجية، وتسمى الطبقة الصلبة، وجزءها المامي محدب يسمى القرنية، وهي تمثل بياض العين. الطبقة الوسطى المشيمية، طبقة تحتوي على أوعية دموية تغذي العين، وتشمل 3 أنواع: القزحية التي تعطي لون العين وتتحكم بكمية الضوء الداخل. الحدقة فتحة تسمح بمرور الضوء. الجسم الهدبي يساعد في تغيير شكل العدسة. الطبقة الداخلية الشبكية تحتوي على خلايا حسية العصي والمخاريط تستقبل الضوء وتحوله إلى إشارات عصبية تنقل إلى الدماغ عبر العصب البصري. تمام. ننتقل إلى السؤال الرابع، واللي هو السؤال الأخير ضمن فقره اختبر معلوماتك. سؤال يقول: إذا عرض عليك شخصان أحدهما مصاب بقصر البصر والآخر مصاب يبعد البصر، كيف يمكنك تشخيص حالتهما؟ الجواب: المصاب بقصر البصر هو يرى الأجسام القريبة بوضوح، بينما الأجسام البعيدة تكون غير واضحة مشوشة. بينما المصاب ببعد البصر هو يرى الأجسام البعيدة بوضوح، بينما الأجسام القريبة تكون غير واضحة مشوشة. انتهينا من فقره اختبر معلوماتك. ننتقل إلى فقره تحقق من فهمك. وصلنا إلى فقره. سؤال يقول: اختر الإجابة الصحيحة للعبارات الآتية.
نقطتنا الأول: إذا تناولت قطعة حلوى فإن براعم التذوق التي ستتأثر في اللسان هي التي تقع في. نختار فرع ج، وهي المقدمة. نقطة ثانية: من الأمراض التي تسبب انسداد قناة أوستاكي. نختار فرع ج، وهي التهاب البلعوم. نقطتنا الثالث: عدد العضلات التي تتحكم بحركة العين. نختار فرع ب، وهي 6 عضلات. نقطة رابع أخير: تكون الإصابة بانحراف البصر بسبب. نختار فرع د، وهي تكور العين غير المنتظم. ننتقل إلى فقره أخرى. وصلنا إلى فقره. فسر العبارتين الآتيتين. نقطتنا الأول يقول: إفراز مادة شمعية في قناة السمع. الجواب: ذلك لحمايه الأذن من الشوائب الخارجية التي تعلق بها. نقطة الثاني: تتركز الخلايا الحسية في الأصابع أكثر من مناطق الجسم الأخرى. الجواب: لأن الأصابع تحتوي على عدد كبير من النهايات العصبية الحسية، لذلك تكون أكثر حساسية من باقي مناطق الجسم وتساعد على التمييز الدقيق باللمس. ننتقل إلى فقره الأخرى. وصلنا إلى فقره: صحح العبارتين الآتيتين إن وجد فيهما خطأ. أول نقطة: يوجد السائل الزجاجي في العين في المنطقة الواقعة أمام العدسة. العبارة الخاطئة. ليش جواب التصحيح؟ لأنها يوجد السائل الزجاجي في العين في المنطقة الواقعة خلف العدسة وليس أمامها. نقطة الثاني يقول: تتلخص آلية السمع كالآتي: من صوان الأذن إلى قناة السمع ثم غشاء الطبلة تليها المطرقة ومنها إلى السندان بعده الليمف الخارجي، ثم الليمف الداخلي تليه الأوتار السمعية فأعضاء الاستقبال فالعصب السمعي ثم المراكز السمعية انتهاء بالمخ. عبارة الخاطئة. ليش جواب التصحيح؟ لأنها من صيوان الأذن، قناة السمع، غشاء الطبلة، المطرقة، السندان، الركاب، النافذة البيضاوية، الليمف الداخلي، أعضاء الاستقبال، العصب السمعي، المراكز السمعية في المخ. هذا بالنسبة نقطتنا الثانية من صحح العبارتين الآتيتين. ننتقل إلى فقره الأخير اللي موجودة ضمن هذا محاضرة. وصلنا إلى فقره: نمي مهاراتك. سؤال يقول: ارسم اللسان وحدد عليه مناطق براعم التذوق. طبعا هذا الرسم موجود في الشرحيات الفصل. براعم المرارة، براعم الحموضة، براعم الحلاوة، براعم الملوحة. ننتقل إلى السؤال الأخير. وصلنا إلى فقره نمي مهاراتك. هذا السؤال عبارة عن نشاط عملي فقط. تمام طلاب، اليوم خلصنا تمارين الفصل 9، وإن شاء الله في الحلقة القادمة نحل تمارين الفصل 10 في أمان الله.